يا اهلا بيكم، معاكم الدكتوره هبه. ان شاء الله النهارده هتكلم معاكم في موضوع خاص بمقاومه الانسولين والعلامات اللي انا ممكن من خلالها اعرف ان تم استشفائي من مقاومه الانسولين، وازاي ابدا امارس حياتي الطبيعيه بشكل طبيعي بس بدون الرجوع للطرق اللي هي السابقه قبل الاصابه بمقاومه الانسولين. اتكلمت معاكم من قبل عن مقاومة الأنسولين، ازاي أصلا بتحصل، أسبابها وأعراضها في الفيديو الأول الخاص بيا. اتكلمت عن ازاي أعالج مقاومة الأنسولين بطريقة صحية بدون ما استخدم أي أدوية، وده هتلاقوه في الفيديو رقم 2. باختصار جدا، مقاومة الأنسولين عندي بتحصل معايا ازاي؟ أنا لما أبدأ أتبع أنظمة غذائية أو آكل أكلات فيها سكريات ونشويات عالية، اللي بيحصل عندي إن الجلوكوز نسبته بترتفع ومعدله بيرتفع عندي في الدم، فده بيديني إشارة للبنكرياس إن يبدأ عندي يفرز لي هرمون اسمه الأنسولين. هذا الهرمون عامل زي التاكسي اللي هيبدأ ياخد لي الجلوكوز اللي بكمية كبيرة ويبدأ يدخله إلى جوه الخلايا علشان تستفيد منه كوقود أو انرجي ليها عشان تبدأ تعمل النشاطات اليومية بتاعتها. بس بما ان الشخص بياكل بس مفيش نشاط ولا فيش حركه ليه، فمع الوقت ومع الاستمرار الخلايا هنا بتبدا تكون ممتلئه بالسكريات وممتلئه بالنشويات، وكمان مفيش حركه فما تقدرش اصلا تحرق اللي جواها. فبيجي عليها وقت تبدا تقاوم عمل الانسولين وترفض انها تمتص الانسولين ده، لان اصلا عمليه دخول الجلوكوز عشان تحصل بطريقه صحيحه لازم يكون عندي حاجتين. الحاجه الاولى لازم يكون الانسولين اللي هو التاكسي ده يكون مفرز بشكل كويس جدا ويكون مفعل او يكون نشط. الحاجه الثانيه ان البوابات اللي عندي على الخليه اللي هتفتح لي اصلا الخليه اللي هي اصلا بتمتص لي الانسولين وتسمح له بدخول الجلوكوز لازم تكون حساسه اصلا للانسولين تقدر تتعرف عليه بسهوله. فاللي بيحصل بقى ان عندي لما الخلايا ترفض انها ترتبط بالانسولين وانها تمتصه او تسمح بدخول اصلا اي جلوكوز، بيخلي المستقبلات دي تبدا تطور من نفسها وتغير من شكلها، كمان عددها كمان بيقل، حساسيتها تقل للانسولين. فده هيخلي لي الانسولين مش قادر يرتبط بالمستقبلات دي، وبالتالي هيفضل الجلوكوز عندي في الدم بشكل كبير جدا وبمعدل عالي. الجسم بتاعنا مش قادر يفهم المعادله دي. كل اللي وصل ليه ان انا عندي الجلوكوز عالي في الدم ولازم اتخلص منه ان يدخل الخليه، فيدي اشاره تاني للبنكرياس ان يزود من افراز الانسولين، لعل وعسى الانسولين اللي هناك مش كافي. فاللي بيحصل عندي ان تبدا هنا خلايا البنكرياس بتزود من افراز هرمون الانسولين لاضعاف الاضعاف عن الشكل الطبيعي، وده بيعمل لها ارهاق واجهاد. فلاقي خلايا البنكرياس مع الوقت تبدا تضعف وبتقل كفاءتها في افراز هرمون الانسولين. اصبح دلوقتي حاله مقاومه الانسولين بيحصل فيها ان الجلوكوز عندي مستواه عالي، كذلك كمان الانسولين بيكون مستواه عالي جدا. وجود الانسولين بكميات كبيره في الدم هو ده بيكون سبب المشاكل بتاعتي. هرمون الانسولين هو عباره عن الفات ستورنج هرمون، يعني طول ما الهرمون الانسولين بتاعي موجود طول ما جسمي في حاله من تخزين الدهون، يعني بيمنع عندي عمليه اللايبوليسيس اللي هي عمليه تكسير الدهون. يعني انا جسمي عمال بيخزن دهون. عمليه تخزين الدهون دي بتحصل ازاي؟ ان هرمون الانسولين لما يلاقي السكر عنده عالي والخليه مش قادره تستقبله، فبيبدا هنا يحول لي السكر العالي ده يحوله لدهون ويخزنها في الكبد على شكل دهون ثلاثيه بتحيط بالكبد وجوه خلايا الكبد، وتعملي الحاله المسمى بالكبد الدهني اللي اتكلمنا فيها قبل كده. الدهون اللي موجوده عندي في الكبد من اخطر الامور، لانها تبدا تسد لي الفلترات اللي موجوده عندي في الكبد، واللي بتبدا هنا تقلل لي من وظيفه الكبد في تصفيه الدم من السموم وتنقيته من السموم. ويبدا الشخص هنا يظهر يبدا هنا يتراكم كميات كبيره من الميه حوالين منطقه البطن، ويظهر البطن بالشكل الكامل ويسبب لي حاجه اسمها الفيسرال فات اللي بيظهر بالشكل اللي احنا عارفينه، بيكون سبب كبير جدا من الامراض المزمنه اللي ممكن الشخص يصاب بيها. بعد كده الانسولين بيبدا يخزن لي كمان الدهون في الانسجه الدهنيه الموجوده عندي في منطقه الميد سيكشن، منطقه البطن والجناب ومنطقه الظهر، ويبدا يظهر الكرش. كمان بيبدا يحول السكر لدهون ويحطها لي في الشرايين، ويبدا يحصل بقى تصلب الشرايين، والاقي مستوى الكوليسترول عندي اللي هو السيء بلاقيه عالي جدا في التحاليل بتاعتي. الخلايا نتيجه عدم دخول الجلوكوز ليها بيبدا مع الوقت بيحصل لها ان هي تموت، زي اللي بيحصل في خلايا الدماغ. مقاومه الانسولين اللي بتحصل لخلايا الدماغ وان هي مش عايزه اصلا تدخل جلوكوز ليها يسبب لي بعد كده الزهايمر اللي احنا كلنا عارفينه. عشان اعالج مقاومه الانسولين محتاج ان انا اعمل راحه، اعمل هدنه، فتره نقاهه لخلايا البنكرياس عشان تبدا تجدد من نفسها تاني وتعيد
كفاءة خلاياها لإفراز الأنسولين بشكل كويس زي ما كانت. وده في إيدينا إن إحنا بس نديلها فترة راحة شوية، وده إن أنا أبدأ أتبع حمية غذائية قليلة النشويات، لو كارب، سواء لو كارب دايت أو إن أنا أستخدم الكيتوجينيك دايت، وكمان بيكون مرافق ليه صيام متقطع. يبقى أنا مش محتاج إن أنزل في الجسم، بس أنا محتاج أصلا إن أنا أعالج العلامات اللي حصلت لي نتيجة مقاومة الأنسولين، وعلى رأسها الكبد الدهني. لازم أتخلص من الدهون اللي على الكبد، لازم يكون فيك مكملات غذائية زي الزنك، زي الكروميوم، زي كمان خل التفاح لازم يكون دايما معايا. فيتامين دي مهم جدا عشان يزود معايا معدل الحرق، والبوتاسيوم، والخضروات الورقية والسلطات من الخضروات اللي بيكون فيها نشويات صحية. النوم الجيد، اقلل التوتر، كل دي حاجات. والحركه، لازم الحركه والنشاط، واعمل رياضه حتى لو هتكون خفيفه. في حاجه بتقابلنا اثناء فتره الدايت اللي بيكون قليل النشويات، خصوصا الاشخاص اللي كانوا بيعتمدوا على كميات كبيره من السكريات والنشويات. لما يبداوا يدخلوا في حميات غذائيه قليله النشويات دي، هيبداوا يحسوا بهبوط في البدايه كده. فهيلاقوا بعض النصايح، انت حصل لك هبوط عشان انت قللت نشويات، لان انت ما ينفعش تعيش من غير نشويات او جلوكوز، لان جسمك لازم يحتاجه. الفكره اللي حصلت ان انا جسمي طول ما انا كنت باكل كميات كبيره من السكر، فانا جسمي اعتاد ان سكري دايما عالي. يعني حاجه اسمها الميموري او الذاكره، ذاكره جسمي خلاص انا اتعودتها على كده. فانا لما اجي اقلل مره واحده كميه السكريات اللي عندي، وصلت حتى لما اجي اقيسه وصل ل 200 250، بالنسبه له الجسم شايفه ان هو قليل، ده بالنسبه اللي انا متعود عليه قليل. فانا بحس بهبوط. الموضوع ده بيكون فتره مؤقته، خليك مستمر في الحميه الغذائيه بتاعتك الصحيه دي زي ما انت، وبعد كده جسمك هيبدا يتعود على كميه السكر الصحيه بالمعدل الطبيعي بتاعها، وليس بالمعدل اللي انت كنت معود جسمك عليه. مقاومه الانسولين هتتعالج معايا في قد ايه؟ الحقيقه السؤال ده اجابته هتكون عند كل شخص، وبتكون مختلفه من شخص للتاني، لانها بتعتمد على عده عوامل. مقاومة الأنسولين عشان أعالجها أنا بحتاج زي ما احنا قلنا إن أنا أعالج الأعراض اللي حصلت معايا والعلامات اللي كانت سببها مقاومة الأنسولين، إضافة إن أنا بنزل في الوزن بتاعي في منطقة البطن بتاعتي. بتعتمد على الكبد بتاعي، يا ترى كمية الدهون المتراكمة فيه قد إيه، التضرر اللي حصل في الكبد بتاعي قد إيه، السكر اللي موجود متراكم فيه، والتضخم اللي حصل في الكبد، المشكلة اللي حصلت في الكبد هتاخد معايا وقت قد إيه. فده بيعتمد عليك أنت جالك مقاومة الأنسولين خلال قد إيه. في ناس مقاومة الأنسولين بتاعتهم دي بتفضل معاهم 10 سنين قبل ما يصابوا بسكر نوع تاني، وخلال ال10 سنين ما بيبقوش عارفين أصلا إنهم عندهم مقاومة الأنسولين. فأنت مش معقول خلال 10 سنين عندك مقاومة الأنسولين وعندك كل المشاكل وعندك كل الأعراض دي، وفجأة عايز تستعجل وتقول عايز أخلصها في شهر. فالموضوع عايز مننا صبر، ونحاول نعالجها بطريقة صح. هتتعالج إن شاء الله، هتخرج منها زي الفل، بس محتاج بعدها تمشي على طريقة صحيحة أو وقائية إن أنا أمنع رجوعي تاني لمقاومة الأنسولين. هيعتمد على سنك، بيختلف من شخص للتاني، بيعتمد على بعض التحاليل الخاصه بيك، لان في تحليل اللي هو الهوما اي ار ده اللي بيحدد لي مدى او نسبه مقاومه الانسولين عندي، يا ترى انا في بدايتها ولا متاخره ولا متقدمه. مش معقوله كله هسويه زي بعضه. تبع انت مقاومه الانسولين حدتها عندك او تضررها بالنسبه لك عامل ازاي. فمهم جدا اعرف ده. محتاجين كمان نعرف يا ترى انت بتمارس نشاطات ورياضه وحركه ولا لا، هيفرق معاك كتير جدا. الحاجه التانيه، هل انت بتعاني من امراض مزمنه، ضغط قلب، اوعيه دمويه، اي حاجات من دي هتفرق معاك. يا ترى انت بتاخد ادويه معينه في اثناء علاج مقاومه الانسولين، لان في بعض الادويه اللي بتتاخد عشان تعالج مقاومه الانسولين وبيكون تاثيرها اصلا ان هي بترهق لي اصلا البنكرياس زياده، يعني هي بتضغط لي على البنكرياس ان يطلع انسولين زياده، فيجبر الخليه انها تفتح بالغصب، فده اجهاد اصلا على البنكرياس. ايه هي يا ترى العلامات اللي اقدر من خلالها اعرف ان انا نجحت في الشفاء من مقاومه الانسولين، علشان اقدر بقى امارس حياتي بشكل طبيعي وصحي؟ اول علامه لازم اخد بالي منها ان انا بقيس اصلا محيط الخصر بتاعي، ان انا بستخدم المازوره او قياس اللي هو شريط القياس، وبقيس بيها محيط الخصر بتاعي فوق السره. لما بلاقي القياس بتاعي عند الست بيكون اقل من 80 وعند الرجل بيكون اقل من 93، فانت كده الحمد لله المكان ده المنطقه دي قياسها كويس جدا. ليه مهم جدا منطقه الخصر؟ ليه بقى؟ لان انا عندي لما هنا بيتراكم عندي كميه الدهون، بتتراكم في المنطقه دي. المنطقه دي قريبه للكبد والبنكرياس، فالمنطقه دي كل ما كان فيها دهون بطريقه مكثفه بيأثر لي على استجابه الكبد والبنكرياس، فيبدأ هنا يزيد معدل الجلوكوز والانسولين في الدم، النشاط بتاعي بيزيد والادرام بيزيد، وبلاقي التركيز بتاعي بيزيد. الالتهابات اللي كنت بعاني منها اثناء مقاومه الانسولين من المسالك البوليه او حتى التهاب المفاصل والاجهاد. اهم بقى التحاليل اللي انا ممكن اخد بالي منها واللي بتبدأ تديني مؤشر جيد ان انا خلاص تم شفائي من مقاومه الانسولين.
اول تحليل هو السكر الصايم، بصوم 8 ساعات وبعد كده بقيس السكر بتاعي. المفروض الطبيعي اللي بينم ان انا ما عنديش اي مشكله في السكر، المفروض من 70 ل 100. فوق ال 100 فانا لازم اخد بالي وتكير بقى ان انا خلاص دخلت في مرحله ما قبل السكري، اللي هي مرحله مقاومه الانسولين ولازم اعالجها. التحليل التاني اللي هو الانسولين صايم، المفروض يكون معايا اقل من 25، اكتر من كده يبقى انا عندي مشكله. التحليل الثالث اللي هو السكر التراكمي، المفروض يكون معايا اقل من 5.7، من كده هيكون دخلت في مرحله البري دايت. ممكن الشخص يكون عنده انسولين بتاعه صايم كويس والسكر بتاعه صايم كويس والتراكمي كويس، ولكن هو اصلا عنده مقاومه انسولين. يبقى لازم يكون عندي في تحليل هو الفيصل او الحاسم في الموضوع. التحليل ده بيسموه معامل مقاومه الانسولين اللي هو الهومو اي ار، هو ده اللي هيحدد لي ان كنت عندي مقاومه انسولين فعلا ولا لا. كمان هيحدد لي مقاومه الانسولين بتاعتي حدتها، يا ترى انا مبتدئ ولا متقدم ولا متقدم جدا، فيبدا يحدد لي خطوره الوضع اللي انا فيه. لان انا بجيب انسولين صايم وسكر صايم وبضربه وبقسمه على 405. المفروض الطبيعي يكون الرينج بتاعي من نص لواحد ونص، اكتر من كده فانا دخلت في مرحله مقاومه الانسولين ولسه ما اتعالجتش منها. المفروض الدهون الثلاثيه بتاعتي اللي هي اصلا ناتجه عن سكر الفركتوز الموجود في الفاكهه تكون قليله معايا، لان هي كانت عندي سبب المشكله الاساسيه. المفروض تكون اقل من 150. الكوليسترول النافع اللي هو ال HDL اللي وجوده اصلا بيكون سبب ان انا يحميني من امراض القلب والشرايين، المفروض يكون عندي فوق ال60. حلقتنا خلصت، لكن اكيد موضوعنا ابدا مش هيخلص، دايما هنتكلم ونوعي ونثقف بمقاومه الانسولين ونحذر منها. مقاومه الانسولين موضوع خطير جدا، يا ريت ناخده بعين الاعتبار وناخده بجديه. اللي لسه عنده مقاومه الانسولين ولسه ما شافاش منها، حاول تصبر وتستمر في الحميه الغذائيه بتاعتك والنشاط اليومي. حاول تدخل الاعشاب الطبيعيه زي ما احنا اتكلمنا فيها قبل كده، اوراق زيت الزيتون، بذر الكتان، حب الرشاد، الحلبه النبته، كل الحاجات دي، والقرفه كمان مهمين، والكزبره، الحاجات دي مهمه جدا وهتحسن معاك من كفاءه خلايا البنكرياس، وتحسن معاك من فعل الانسولين. هيظبط معاك الحركه والنشاط والحميات الغذائيه، قلل من نشوياتك. مهم جدا تاخد بالك، الصبر يا جماعه، الموضوع هياخد معانا وقت بس ان شاء الله هتقوم منها سالم، لان هيكون علاجي مؤقت. الالتزام مهم جدا وهيفرق معاك الوقت او المده اللي انت عاوز تتعالج فيها. في النهايه بتمنى ليكم الصحه والعافيه، شكرا ليكم.